عليكم les amis، جيت نعطيكم des nouvelles par rapport لهاد الصباح. donc تمت الجلسه، ترافعوا المحامين ديال مشكره. المهم بلا ما نعاود لكم على الفيلم الهوليوودي اللي تعاود واللي تحكى في هذيك المرافعه ديال غيثة بناني، اخطر المجرمين. وتخيلوا فاش كنت تكون واقف في باب القاعة قبل من الجلسه، كتوجد راسك psychologiquement باش تدخل، تسمع محاميين كيترافعوا ضدك، هاد المحامي اللي كيطلبوا برفع العقوبة الحبسيه ورفع التعويض ما عرفت شحال من مليار كاع. انا بكثرت من هذوك les chiffres ولاو كيضروني، وانا واقفة في باب الجلسه، مصيفط لي مفوض قضائي. شوفوا الضغط كي داير، مصيفط لي مفوض قضائي لباب الجلسه، جايب لي استدعاء الجلسة عند قاضي التحقيق pour شكاية اخرى جديده، شكاية مباشره، شكاية جديده، تكوين عصابة اجراميه. اش من عرفتي le titre، وقسما بالله وحق الله العلي العظيم انت فيه un paragraphe، c'est un paragraphe. اش من نصب، اش من احتيال، اش من خيانة الامانه، اش من تزوير، اش من واش ما هاد الناس، هاد العصابة راه هي اللي محاميه عليا اولا، وثانيا واش هاد الناس ما كاينش اللي غادي يحبسوا مع عباد الله؟ هادشي راه بزاف، هادشي راه c'est trop. واش هادشي كله باش تدمروا une personne؟ واش هادشي كله عباد الله وصلوا ليه مالين الشكاره باش ما يعطيوش تعويضات ديال الطرد التعسفي يا عباد الله؟ واش ما فهمتش، واش هاد الناس ما كاينش اللي يحبسهم؟ واش هاد الناس اللي عندهم شكارتهم عامرة بفلوس، واش ما كاينش اللي يحبسهم عباد الله؟ هادشي راه بزاف، راه بزاف. المهم je préfère نحبس دابا الهضرة حيت غادي نصدق قايله شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، والحاجة الوحيدة اللي غادي نقول هي حسبي الله ونعم الوكيل. وليت انا كنخرج من المحكمة وندخل من المحكمة ونخرج من المحكمة وندخل المحكمه، حسبي الله ونعم الوكيل. شنو دابا هاد الشكاية الاولى اللي كانوا دايرين بيا، اللي تحكمت فيها بالحبس، دايرين فيها ستة ديال التهم باش الا ما شداتش وحده كتشد الاخرى. donc ما شدوش ليهم اربعة وحكم عليا القاضي sur la base de جوج. دابا يمكن كيشوفوا راسهم ما بقى شاد ليهم والو هادشي، حيت شافوا ال dossier ديالهم خاوي، مشاو داروا وحده اخرى وفيها عصابة اجراميه وفيها جنايه، باش حتى هي الا ما تحكمت في هادي، خديت فيها البراءه، غادي ناخذ هادي. donc غادي نبقى طالعه انا هابطة في المحاكم. Qui dit شكاية اخرى dit عاوتاني des frais ديال des avocats اخرين اللي ما عنديش، dit وقتي، dit صحتي، dit je sais pas، je sais pas. ما فهمتش انا هاد العصابة هادي تالين غنوصلوا بهاد الغابة هادي اللي ولينا فيها، وهاد العصابات هادو اللي ولاو دايرين ما بغاو. عباد الله قرات تحفة باش توصل لهاد الحالة هادي، تولي طالع هابط في المحاكم. déjà كتسمع راسك محامي كيترافع كيوسخك، ودابا كتشوف راسك عاوتاني عصابة اجراميه. اش هاد ال niveau هذا وصلنا ليه؟ bien sûr هادشي كله pendant que الشكايات كاملين اللي مدورين بعد مول الشكاره هذا اللي ما عرفتوش انا شكون هو في هاد البلاد، حيت ما بقيتش فاهمه qu'est-ce qu'il représente، شكون يكون هو اللي عنده هاد le pouvoir كامل في هاد البلاد. الشكايات كلهم اللي مدورين به، rien، aucune suite. السيد جالس بخير وعلى خير. الشكاية الاولى اللي مدوره به واخد فيها البراءة في جلسه وحده، جلسه اللي ما حاضرش فيها السيد اللي داعيه، اللي هو المشتكي ولا اللي تنصب طرف مدني، ما حاضرش فيها المحامي ديالو، ما حاضرش فيها، واخد فيها السيد مول الشكاره براءه. الشكاية الثانية اللي حط بها عثمان المختاري، اللي كاين التسجيل ديالو كيهددو وكاين كيهددو يحردوا على شهادة الزور ويبتزو، كاين التفريغ ديالو، عدم الاختصاص، ما عرفتش شنو هو الاختصاص. الشكاية اللي دايرة انا وكنقيل نغوت ونطلعوا ونهبطوا ونقلب عليها، rien، مازال ما كاينه حتى شي حاجة بهذا الدريس هذا. وانا غادي نبقى طالعه هابطة في المحاكم، ونعم الله هاد الشكاية هادي شنو غادي يكون فيها؟ تكوين عصابة اجراميه فيها 10 سنين. المهم دابا نعاود نهضر على هاد الشيء كامل parce que là c'est trop.